السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في روتين جديد. تعيشوا معايا يومياتي كأم جوج أطفال. كنشارك معكم بعض من الروتينات. كنحاول أنني le max أنني نشارك معكم الطاقة الزوينة والطاقة الإيجابية كيف ما غادي يكون إن شاء الله في هذا الروتين. وأي متتبعة جديدة بغيت نقول لك أختي مرحبا بك، ونتمنى قناتي تكون نالت الإعجاب ديالك. ونبداو إن شاء الله روتين اليوم اللي هو الروتين من نهار زعما من مور يوم الاحد اللي هو الدين، اللي كيكون بالنسبة لاي ام مغربية تيكون فيه بزاف ديال الروينه، لانه الوليدات كيكونوا جالسين في ال week-end كيخرجوهم، كندوشوا ليهم في الدار كتصبح مقربله. فنبدا معكم بهاد les compléments اللي هما ضروريين وزعما دائما تشاركهم معكم، فما كاينلاش انني نعاود نهضر عليهم. هاد les compléments بالنسبة لي انا هما اللي موقفيني، لانه صراحة الله راكم عارفين الحمل والرضاعه والارق والوليدات والمسؤولية، ضروري اختي خاصنا les compléments اللي يهزونا. كنشرب البنات مول سيبور وتنشرب les compléments. المهم راني فايته هضره لكم عليه، غنخلي لكم ان شاء الله الرابط الفيديو ديالي، دخلوا وتفرجوا فيه. الدار البنات كانت عندي مرونة بزاف، فاش غنقول لكم انا دائما زعما انا كنقول لكم ديما نهار الحد كيكون عندي نهار ال repos، يا اما كنخرجوا الوليدات يا اما كنجلسوا غير في الدار نجلسوا نتفرجوا نلعبوا. المهم داك النهار بالنسبة لي انا اختي انا ما خداماش، ولكن راه دايرة الخدمة هذه اللي كنديروا راه اكثر من اي خدمة. دائما كنقول انا لمحمد كنقول له شوف نخدم 12 ساعة، قلت له نخدم 12 ساعة وزعما المسؤولية ديال الوليدات وتبقاي هكا، يعني بعض المرات تقدي ما تنعسيش كاع النهار كامل، منين تفيقي ما تنعسيش، تقدي مثلا انه ما تنعسي لا بالليل الا كان الله يحفظ الوليدات مرض، يعني بزاف ديال الامور. ولكن البنات انا وليت دابا كندخل بنتي surtout اللي عندها 4 سنين، كندخل ليها واحد الفترة انني عندي في النهار اللي كندير فيها skin care، اللي كنشرب فيها قهوتي، كندير فيها sport، ممنوع تهضر معايا ولا تطلب مني حتى شي حاجة تتقادى ليا ديك الساعة او الساعة ونص، لانه ضروري البنات راه اما لا ما خديناش واحد الوقت لينا في النهار نهربوا به ولو غير ربع ساعة غادي نبقاو غادي كنشوتيو حتى نهبطوا. فما نكذبش عليكم دابا انا الحمد لله بديت كنظم بزاف الامور في حياتي، مثلا انه خاصني واحد الساعة ساعة ونص في النهار ديالي، المهم كنحاول كنتقاتل باش انني نحققها. كنحاول البنات ما ندركش على راسي، الا مثلا شي صباح فقت ما كنتش قادرة انا نخدم فيه الشغال، فانا ما كنتسابق مع حتى شي واحد، اللي يكفي انني نطيب لهم الطويبه او مثلا انني يكونوا حويجاتهم مصبنين فقط. زعما ماشي بالضروري كل نهار خاصني نسبيري الدار، ماشي بالضروري كل نهار خاص الدار تكون كتلمع، فهمتوا البنات؟ لانه كيجي شي نهار راه حنا كنعيا وكيكون ال batterie ديالنا vraiment faible البنات، داكشي علاش ما بقيتش كندفع فوق الجهد ديالي. اليوم صباح راشقه لي وحق الله، كاينين بزاف د الامور من بيناتهم انه فرحانة بزاف بزاف د المتابعات دخلوا عندي، بزاف ديال التعليق الزوينة جاوني في اخر فيديو. بغيت نقول لكم شكرا لكم من القلب، والله القسم انا فرحانة. انا شوفوا انا ما عنديش صحابات، ما عنديش جارات، نتوما هما جاراتي ونتوما صحاباتي ونتوما هما كلشي. و surtout البنات الحمد لله فاش كنشوف انه القناة ديالي فيها بزاف د البنات راقيات مثقفات، هادشي هذا كيفرحني، تنقول الحمد لله قناتي استقطبات فقط هاد الفئة الزوينة من السيدات. فرحانة. واكيد كنلقى راه كاين واحد النسبة من الرجال كيشوفوا الوصفات، مثلا شي كيكة ولا شي حاجة، شحال من مرة واحد قال لي شكرا على هاد الكيكه، شكرا على البغرير راه جربته. المهم كنبغي نقول لك حتى انت خويا الا كتستافد من قناتي، الا كتجيك قناتي انك كتستافد منها فمرحبا بك حتى نتايا. داكشي البنات فرحانة انه الحمد لله كيتزادوا لي المتابعات. فرحانة ايضا البنات انا زعما انه كنفيقوا حنايا السقف فوق راسنا، تنفيقوا صحيحتنا عندنا، وليداتنا بخير، الناس اللي عزازين علينا بخير، الحمد لله. انا بالنسبة لي انا هادشي راه فوق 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 زعما النعم، زعما راه فاش كتجلسي كتشوفي راه ابسط الحوايج اللي عندنا راه عند غيرنا حلم. فداك الشيء علاش البنات انا الحمد لله فوق ما كنفيق الصباح تنقرا اذكار الصباح، كنصلي. المهم كاين واحد الجانب روحاني قليل فاش كنشاركو معكم البنات، لانه تيجيني ماشي حشومه، لانه لا نشارك معكم امور روحانية ودينيه راه حتى هي غادي تفيد بزاف ديال السيدات، مثلا اللي مثلا كتصلي وتقطع، مثلا اللي ما عارفاش توفق ما بين الدين ديالها والدنيا ديالها. لا انا مع انني نشارك حياتي الدنيوية، غير هو البنات الصراحة. كنقول وإلا بينتهم كنصلي يقدروا يقولوا انه زعما علاش كتشارك معنا صلاتها، واش فهمتوا البنات؟ فكنتردد انني نهضر معكم في بزاف المواضيع او نشارك معكم حياتي الدينية، ولكن ان شاء الله غادي نحاول كما كنشارك معكم الطاقة الزوينة ونشارك معكم يومياتي ونشارك معكم داكشي اللي كنقول انا يمكن انه راه يكون هيفيدهم. انا كنحاول قناتي ماشي غير نحلها وصافي انني ام وعندي وليدات، لا، كنحاول ولو واحد النسبة ديال 0.5% نقدر هذيك الحاجة تنفعكم، كنحاول انني نشاركها معكم. فانا البنات ما بغيتش نخرج عندكم هكا فيديو اللي غنحس به انه ما تستافدوا حتى حاجة. وبالنسبة لهاد اليوميات اللي غادي تسالوا شنو كاع كتعطينا في هاد الفيديوهات ديالك، بغيت نقول لك اختي انا قبل ما نحل القناة كنت inspirée بزاف من السيدات هكا اللي كيشاركوا بحال هكا روتينات محترمه ولا طبخه ولا اي حاجة. والله القسم بعض المرات كنفيق الصباح ما عنديش الخاطر باش انني نوض ونخمل الدار ولا نطيب، ولا كنقول ويا ربي تسمح لي هادشي اللي درتو البارح يتعاود اليوم، او لا الوليدات والمسؤولية وكي غندير. فاش بديت كنتبع هاد السيدات ولا هاد اللي دايرين تا هما محتوى بحال هكا، وحق العلي العظيم البنات الا كنوض كنطفي التلفازه وكنوض وانا كل طاقة ايجابية وفرحانه بداري وفرحانه بحياتي وفرحانه بولادي. راكم عارفين البنات بعض المرات راه كيجينا داك كنشوتيو وما تنعرفوش نوفقوا بين الوليدات، اولا كنبقاو نقولوا يمكن غير حنا اللي فينا المشكل، راه السيدات عارفين يوفقوا، يمكن انا اللي مني défaut. فاش كتلقاي وحده كتشارك معاك surtout الحقيقة والروتينات الحقيقية، الصراحة كتقولي والحمد لله. اذا هذه طبيعة كتعيشها اي وحده، وفترة غادي تدوز عليا كما دازت على بزاف نتاع السيدات فقط. والحمد لله لحد الساعة كنشوف انكم فرحانين بالمحتوى ديالي وعجبكم المحتوى ديالي، كنحاول انني نكون خفيفة عليكم. هذا ما كان. ايوا البنات انا وليدي هو تيرون وانا تابعه، وانا وياه تنشطحوا باش تشوفوا البنات تلقاوني كنهز في يدي تقول هادي راه كتغوت ولا لا، تلقى الموسيقى وانا وولدي تنشطحوا وتنغنيو. انا كيشوفني هاد البواطه اللي شاركتها معكم ديما. المهم البنات فكرتوني حطيت لكم فيديو ديال كيفاش تشريو من تيمو، كيفاش تقداو، شنو المهم بزاف د المعلومات على تيمو. شاركت معكم واحد جوج كوليات كبارين، بزاف د الحوايج وصلوني من تيمو، ودرت معكم فيديو كنشارك فيه غير المشتريات. ولكن شفتوا البنات واحد الفئة قليله، بغيت ناخذ من وقتكم ونقول لكم ها انت اختي دخلي تفرجي فيه راه غادي يفيدك، وغادي تشوفي عندي شحال من حاجة تزادت راها كانت في المشتريات نتاع تيمو. من بينهم البنات هاد البواطه الالعاب ديال ال maintenance نتاع ولدي، هو انا كنجمعها غير باش نسبيري، ماشي زعما باش نخبعها له، غير باش نسبيري البيت. تيجي كيرونها تا بقيت درت راسي كنبكي وهو وصافي باس يدي وبدا كيجمع داكشي. اول البنات انا وشوف انا ولدي باغي يدخل لاختي يقرا، ما باغيش يبقى يجلس بوحدو. تنقول له ولدي غير صبر العام الجاي ان شاء الله لا بقينا في الحياة وندخلك تقرا، واخا باقي صغير غيكون عنده البنات باقي عاد عامين و9 شهور، يعني normalement 3 سنين باش يدخل la petite. ولكن البنات صافي مع كيشوف عاد كي نديوها تقرا وتيشوف الاجواء كيفاش دايرة في l'école، صافي مسكين هو باغي يدخل يقرا. صافي البنات من مور ما ساليت بيت الكلاس قطعت معاكم، مشيت البنات رديت الطياب، ما شاركتش معاكم لانه هي الحمى بالقناريه بالزربه ساليتها لانه ما عنديش الوقت ومازال العشية باغا نخرجوا. فساليتها ودزت البنات les douches، حيت دوشت البارح الوليدات ودوشت انا، مشيت حتى هو صبنتو ونشففتو وقديتو، وعاد دخلت للكوزينه بديت كنشارك معاكم من الكوزينة. الكوزينة ما كتصبحش عندي انا كاع الحمد لله مرونة، ولكن حيت الصغيرة وما مصلوحاش راه ما تاتبانش فيها اختي. كانوا فيها غير المعينات ديال الفطور والمعينات اللي وجدت فيها البانيه لبنتي. ولكن نتوما كتعرفوا الكوزينة ما كتكونش بحال هكا صغيرة، دغيا كتبان فيها الروينه. وبزاف ديالكم دعاو معايا قالوا لي ان شاء الله الله يسهل عليك وصحي كوزينتك الله يعاونك. نتمناو يا ربي اللي فيها الخير الله ياتينا بها. المهم هو انها تكوني فرحانة باي حاجة عندك. والصراحة حنايا الكوزينة ماشي زعما نهضروا عاوتاني نهضر معكم في واحد الموضوع، انا ماشي زعما ماديا باش ما صلحتش الكوزينة بصراحة، غير هو كانوا عندنا بزاف ديال الحوايج اخرين ومازال مترددين في بزاف ديال الحوايجات اخرين. داكشي علاش البنات الكوزينة ما هي ولا الدار بزاف الامور تهاونا فيهم. هذا ما كان البنات، وان شاء الله اللي مكتبه من عند الله الله ياتينا بها. صافي البنات خويت الماعن اللي كانوا في الماكينة، عمرت الماكينة الماعن. جمعت مسحت الكوزينة كاع كاملة وداكشي كيما شفتوا معايا، وندخل دابا لبيت الوليدات. بيت الوليدات البنات، انا دائما كنقول لكم هذا البيت بالنسبة لي انا parc de jeux عندي في الدار، ما كيتجمعش. ودائما اي وحده، باش انا البنات كنعاود هاد الهضرة، تقدر متابعه جديدة تبغي تستفسر، هاد البيت ما تينعسوش فيه الوليدات. انتم كتشوفوا فيه غير ناموسيه وحده، هذيك الا كان باباهم ولا مثلا جاو لقينا ناعسين ما بغاش يبرزطنا، ولا شي حد جا شي ضيف ويلقى فيني الناس، مازال انا وليداتي كينعسوا حدايا. donc داكشي علاش البنات انا مازال ما شاري لهم شنو مسهوم بزاف ديال الامور. فهذا بيات على قد وليداتي باقيين صغيورين. داكشي علاش البنات انا زعما كيصبح عندي مرون الحوايج الالعاب كنصوبو دابا كيترون دابا. شفتوا البنات هذيك اللوحة راه دايرة بحال papier peint كيلصق وكيجي معاها طباشير. وداكشي كنقول لكم البنات مشترياتي من تيمو، هادشي اللي كتشوفوه تزاد، دخلوا تفرجوا في داك la vidéo. شوفوا البنات كانت فكرة زوينة انني درت لهم هاد اللوحة كيكتبوا بها بالطباشير وكتمسح، يعني بحال اللوحة البنات كتكتب فيها بنتي les lettres، كتكتب فيها les cercles، المهم كترسم فيها حتى غيتو تعجباتو. بيتي عاوتاني مشيت البنات بدلت فيه الفراش، درت الفراش جديد هويتو صافي، قديت الحويجات داكشي اللي كان مرمي. قلت لكم البارح دوشنا وصافي سبيريتو. دابا غندوز نشارك معكم واحد الكيكه. علاش البنات انا نصوب هاد الكيكه؟ باش نجرب فيها دوك les moules اللي شفتو معايا في مشترياتي نتاع تيمو. وحتى البنات كانوا صغيورين وانا عمري البنات ما زعمت على les moules ديال السيليكون، ما عمري، هذه اول مرة غنصوب معكم الكيكه. صدقات اختي في ال moule هي هذيك، ما صدقات ما شتيني ما شتك. وانا راه عارفه النتيجة، انا راه دابا كنمونطي معاكم ولكن كنهضر معاكم في هذه اللحظة هذه. المهم بالنسبة للكيكه انا ما كانش بقى لي بزاف الشكلاط المر، غنشارك معاكم كيكتي ناجحة الشكلاط. دائما تنشاركها معكم. جوج بيضات، كاس الرب ديال السكر، كاس الرب ديال الزيت، قبصه ديال الملحة، sachet ديال ال vanille، نص كاس ديال الحليب، وطربي. المهم داكشي كما كتشوفي مزيان. ضيفي عليها البنات 3 المعالق ديال الكاكاو المر. انا البنات اول مرة غنضيف هذاك كابوتشينو باش تعطيني واحد المذاق ديال القهوة. ودرت معاها البنات choco، لانهم coco choco، لانه البنات ما كانش بقى لي الشكلاط المر باش تجي كحل ليا اللون. وصافي البنات، وتقريبا واحد 5 المعالق كبار ديال الدقيق. شديت اختي ال moule دهنته بزويته ومع الدقيق، ودرت عليها البنات هاد الكرامي هاد sauce ال chocolat باش يعطيني فيها واحد le goût ديال الشوكولا، لانه ما ندهنوش بدانون الكراميل لانه ما كانش عندي، حيت ما كنتش عواله نقاده. خليت واحد شوية د الفراغ باش تطلع ليا الكيكه. المهم البنات ال moule هذا صغور ومطور. انا البنات كنت كنتوقعهم يكونوا كبار. المهم البنات اللي تفرجوا في la vidéo راه غادي يكونوا عرفوا كيفاش رياجيت فاش شفت les moules. صافي خليتهم البنات، درت عليها بنات اللاطه ما حطيتوش نيشان. داكشي الشياطه اللي بقات لي ديال الكيك، درت بها شوية ديال البانكيك. المهم حتى شي حاجة ما يشيط، شي ما يشيط اختي. حيت البنات درت القياس ديال الكيك هذا ال moule الكبير، داكشي اللي شاط درت بهم les pancakes. والحمد لله عرفتوا البنات جات بنت اختي كلات وكلا ولدي، يعني دوك هاد الربعه الحبات ما ضاعوش. صافي قديتهم. بالنسبة للمقله ولات كتلصق لي، رجعت البنات الصراحة مرة كنطيب فيها واحد الحريشه، والبنات راه بحال قريبه تخسر ليا، ماشي مشكل. المهم كنحيدها من البوطه وكنعاود عاد نردهم تنديرهم في الطبيصل ديالهم. شوفوا البنات جات فنه وكانت فكرة صراحة زوينة. المهم البنات حتى شي حاجة ما تضيع وصافي. ايوا البنات دابا اخر مرحلة عندي في الدار هي التعطير. وهاد البخور البنات اللي شريت من تيمو، صراحة كل وحده عندها البنات ريحه. درت جويجات، درت وحده الخزامه وحده نتاع الورد. صافي بخرت الدار وما نقول لكم شي البنات الريحة ديال البخور اللي كتبقى في الدار يا البنات غزاله، كتخلي واحد الريحة فنه ما شاء الله. دخلوا البنات تفرجوا في الفيديو، راه فيه بزاف د المشتريات وفيه بزاف د الحوايج، يعني البنات اللي مهتمة باش انها باغا تقدم من تيمو. صافي البنات من مور ما بخرت الدار غادي ندوز غادي نجبد الكيكه. المهم انا الكيكه دائما كنخليها في الفران، ما كنجبدهاش ربع ساعات كنجبدها. المهم البنات والله القسم الا هنايا الا كنجبدها معاكم، ماشي تقولوا جبداتها عاد كتوريها. شوفوا تصدمت من النتيجة والله القسم. شوفوا البنات شحال cute، شوفوا كيفاش ال moule صدق. شوفوا هي فعلا صغور ال moule جاية صغوره، ولكن راه صدقات ما شاء الله. شوفوا البنات كيفاش ال sculpture ديال ال moule كيفاش جا داير، ومع داك ال sauce caramel حتى sauce chocolat كيفاش جا باين في الكيكه، جا غزال. شوفوا ال moule كاع ما لصق الحمد لله. زعما دابا انا جربته دابا صافي اختي ما كاين غير الكيكات في هذا ال moule، وباقي les moules اخر مازال ما جربتوش. صافي جات العشية مع ديك الثلاثة، مع الجو كان غزال والوليدات انا غماليت في الدار البنات. البنات شهر ما خرجت، كنخرج ندي بنتي ونجي. وليدات كانوا فرحانين بالشميشه، فرحانين يخرجوا يشوفوا الزنقة. راكم كتعرفوا دازت الشتي وتوحشنا نجلسوا في هكا في هاد الاجواء وفي هاد الربيع. ايوا البنات جلسنا تشمشنا، لعبوا الوليدات، لعبنا معاهم. صراحة الوليدات انا كنجي كتشوفي وليداتك كيلعبوا صافي راه هذاك هو الرزق وراس المال. جبنا البنات الكراسة والطباليه ديالنا حتى البلاصة فين كيلعبوا باش البنات ما نبقاوش بالنا معاهم. ايوا صافي البنات، زعما شنقول لكم، بحال هاد الخريجات هادو كيعطيوك واحد الطاقة زوينة، كتشمي واحد الهوا زوين. وسبحان الله كانت الشمس بزاف كنتوحشوا الشتا، كانت الشتا بزاف كنتوحشوا الشميشه. ايوا لا اله الا الله، جلست انا وراجلي هنا، الوليدات جلسوا، شرينا لهم هكا شي حاجة يشربوها، وجلست انا وهكا والزوج ديالي كنهضروا في حياتنا، تنهضروا في امورنا. صافي. وحيت البنات هذه دابا قهيوه normalement ما فيهاش ال parc، وبنتي يلاه سالت بالالعاب وهذا كتقول لنا ديني لل parc. داكشي علاش البنات من مور ما غنساليو القهيوه ديالنا وعدتها نديها لل parc. وكنت اولا البنات ندوز ناخذ واحد البيجامه. ساعة البنات صافي بدات كتهبط ديك السمرة وخفت على الوليدات، صافي قلت يا اما نشوفها اونلاين ناخذها من عند la page اللي كناخذ من دائما البيجامات، يا اما البنات نعاود نخرج مرة واحدة اخرى ونشريها. داكشي اللي كان البنات. صافي قلت بقاو ياكلوا في الزنقة، صراحة كثرنا لهم الماكلة في الزنقة مؤخرا. صافي مشيت زعما فاش غادي يساليو اللعب في ال parc وهذا، دزت البيم خديت ليهم la pâte البيتزا وندوز للدار نقادها لهم في الدار ياكلوها في الدار. حتى زعما فهمتوا البنات، يعني ما بيتزا ولا صافي شوية هكا هكا مرة ياكلوا في الزنقة، ولكن ماشي هكا تقريبا كل 10 ايام يبقاو ياكلوا في الزنقة. ايوا صافي البنات وصلت معكم لاخر la vidéo، نتمنى يكون عجبكم هذا الروتين، تكونوا خديتوا واحد الطاقة زوينة، استفدتوا معايا اختي، نكون خفيفة عليكم. ما تنساونيش من التعاليق ديالكم راه كيفرحوني، الاشتراك والاعجاب باش تطلع القناة هكا، وباش يشوف، باش حتى فاش كديري اعجاب الفيديو كيطلع لوحده اخرى وما تعرفي الاخرى عاوتاني يعجبها المحتوى ديالي. شكرا لاي وحده جات لعندي جديدة، وشكرا لاي وحده كتكون وفيه اختي الفيديوهات ديالي وكتبع شوف راه حافظاكم. انا انت كتقولوا خديجة ما حافظاكمش، حافظه كل وحده كتعلق لي عارفاها اختي. ونتمنى ان شاء الله الاسرة ديالنا تكبر. وحد هنا البنات تهلاو لي في صحتكم، نشوفكم ان شاء الله في الروتين الجاي.